وين الكهرباء؟ دقيقة ChatGPT بشغل ضوء التليفون. يلا ما عاد اشوف شيء. معلم. ايوه. اعطيني جهازك شوي. تفضل. هي شغلت لك ضوء. يا حبيبي ضوء من عندي كمان. شو هالكافيتيريا؟ شو عم تشرب معنا؟ واحد شاي وارجيله، بس بسرعة شوي. الله يكرمك. في شيء تاني؟ لا شكرا. No, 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 no. شو هالارجيله؟ اوف، ايش هالارجيله؟ معلم، ايش صار بالشاي؟ هلا ChatGPT بيجي لك، بس دقيقة. بدي يلا بلش. ChatGPT خد شاي. سلمهم. ايش هالشاي؟ مرة وثقيلة وباردة. 50,000؟ 50,000 شو معلم؟ انت بالك بالكافيتيريا، مو بالك بالبيت. ايه اذا بكافيتيريا الضوء من عندي، الشاي باردة ما بينشرب، ما شو لها عم طعمة. معلم، شاي ما بيشربها؟ دوقها ما لها طعمة. ما احلاها. ما احلاها؟ ما هي طيبة، والارجيلة جايب لي اياها قد النملة الفحم، ما بيشرب، محروق الراس. على شو ايش؟ معلمها؟ بيشتغل ولا ما بيشتغل؟ شلون بيشتغل؟ ما في كو ضوء ما عم بيضوي. شلون؟ وبارك على العتمة، على شو 50,000؟ معلم شلون بالك على العتمة؟ شغلت لك ضوء انا. ضوء على حسابي وشاي بارد ما بينشرب. ايه يا معلم حالتوني، هذا كافيتيريا، شوف ما مالك شايف الزلمة، العالم كله بارك. معلش بس دقيقة. لشو؟ احكي معك. عندكم جلي اجلي بس على العتمة. ما معك مصاري معلم؟ لا والله. ليش عم تسوي هون؟ قلت اشرب لانه شفت الوضع يعني تمام، بس ما عرفت وين معي مصاري. تاني اذا مرة. عندكم جلي بجليه. بس في عنا كثير ها. معلش بس على العتمة ما حدا يشوفني ها. إيه، بيني وبينك. بيني وبينك في. يلا امشي. غوالي هون كان نهاية الفيديو، لا تنسوا المتابعة، like وتعليق على قد المحبة، وشكرا لكم. هاي وصلنا لآخر الحلقة فيديو، يعني هاي وضع بلد سوريا هلا، بس بالمستقبل ان شاء الله بده يصير احسن من هيك. ولا تنسوا ال like واشتراك لقناتنا الجديدة. يعني عن جد نحن كنا نصور وكان يعني لقطة انه نحن كان كافيتيريا وسوينا لقطة، بس عن جد عن جد قطع الكهرباء. يعني كنا نصور بالنص التصوير قطع الكهرباء، يعني بالاول كان في كهرباء وقطع الكهرباء حطينا بالمشهد. لا تنسوا like واشتراك قدر المحبة، ونرجع لكم بفيديو جديد. وبحبكم.